السلام عليكم استاذ. عليكم السلام، استريح وليدي. شو اسمك انت؟ اعطيني file. انا عبود صديق عواد عوده. شنو جايب الاوراق؟ غير تخليهن ب file وليدي. يلا خل اشوف لك اياه، شنو النقص عاد تكمله وتجيبه. جا وين امك؟ استاذ عيب، شنو الحكي؟ شنو وين امك؟ مو بالبيت عرفته. وليدي اعرف بالبيت، اقصد جنسية امه، غير تستنسخها بال file وتكمله وتجيبه وتجي. استاذ مشيني، باكر اجيب لك اياها. لا ما يصير وليدي، روح كمل file ك وخلي امك بال file وجيبها وتعال. استاذ شلون امي تصير بال file؟ هي بالسيارة قبل تصير. وليدي اقصد جنسية امك، خليها بال file وكمله وتعال. هاك. مشكور استاذ. السلام عليكم استاذ. عليكم السلام، اعطيني file ك وليدي. استريح. شو اسمك وليدي؟ استاذ عوده صديق عواد وعبود. وليدي شو اللي دخل باصدقائكم؟ انتم السنة راح تجلطوني. انت اسمك شو اسمك؟ استاذ عبود، عواد اقصد عوده عوده. عوده لو عبود؟ عوده عوده. عوده. شو تريد تروح، علمي لو ادب؟ استاذ انا باخذك، شنو اروح انا ادبي؟ انا مهندس العائلة. بابا انت قوي بالمواد العلمية؟ اي استاذ، خوب الرياضيات العب بيها لعب. زين خل اسالك سؤال، 5 مضروبة ب7 ايش قد؟ استاذ طلع دم؟ شنو طلع دم؟ استاذ 7 مضروبة 5 فطلع دم؟ عوفها عوفها، والله ايش قد ماخذ بالرياضيات؟ استاذ انا ماخذ 116 بالرياضيات. شنو هاي، منين اكو 116؟ استاذ بالدور الاول ايه حصلت 32 درجة، بالدور الثاني 33، ايه والدور الثالث 36، والوزير الله يحفظه ويحفظك وياه طانا 10 درجات، ايش قد صار؟ ايش قد صار؟ والوزير طانا بعد 5. لا السنة الوزير كريم وياكم. كريم وبالكرم معروف، هاي شردة وصفنا. اسكت اسكت. اسيب ايش قد صار؟ ما ادري ليش قد صار، انت تيهتها عليه. صار 116. ايه روح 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 بابا روح. ايه يا سيد ضياء، يعينك الله على 116 السنة.